مرحبا بك وجه صحة شريط الساعة horizon راديو فرنسا منتدى جامعة الافريقيا ذولي التحضيرات. بالنسبة لك انت بدات على بكري المرة هذه، ورينا حتى الاطار الفني برنار كازومي ومحمد الكشري اللي لاهين بيك لهوة خاص. والله صحيح، الاطار الفني لاهي بيا باش يجد فيا ثقته. عملوا ما لعبتش خاطر في العام 6 شهور اللي خلاني ما كورتهمش بعد ضربة واحد ما خدمتش مليح من بعد الإصابة، يعني هذاك عليه ما كورتش. إن شاء الله السنة بديت على بكري، وإن شاء الله نحضر روحي comme il faut ونحضر physiquement، خاطر l'essentiel لازمني نضعف كل شيء. إن شاء الله نقدم إضافة لل groupe كامل، وإن شاء الله جاي خير. وذاك كنت باش نحكي فيه، على خاطر برشا كلوبيستية فهمت يقولوا وجدي زايد برشا في الميزان. ذولي خدمة حتى مع ال préparateur physique خدمة صعيبة حتى باش ينقص الميزان. والله صحيح، خدمة صعيبة، اما واحد يحط في قلبه ينجم ينقص. انا عام سنة ان شاء الله قلت ربي عامي واحد، ان شاء الله ما فلتش فرصة هذيا، خاطر مش ديما واحد يجي فرصة. ان شاء الله يكون حاضر ويقدم اللي عليه ان شاء الله. ذولي جو جديد سنة في ال club وبرشا ملاعبية وكلها de qualité، ذولي حتى البلايص مش باش تكون بالسهل. صحيح، جو باهي سنة، ماك تعرف qualité، وديما كي تلقى برشا جوارات ديما واحد يحاول باش يتحسن، ديما يحسن روحه خير، ديما ان شاء الله جاي خير قلت ربي. ان شاء الله، bonne chance. عايش خويا، عايش، السلام.